السلام، فين اللي حسن الخدمة ك make-up artist، في اوروبا او في الخليج او في المغرب؟ وشكرا. D'accord، انا حيت عندي l'expérience فيهم كاملين، نجيك من الاخر، كاملين واعرين. اللي فيها، انا فهمتك، يعني اللي فيها الفلوس اكثر وهو العالم العربي. علاش؟ حيت ما عندهمش مشكله. بزاف الناس قراو عندي دابا نيت وتخرجوا من عندي. وهذا واحد، نعطيك مثال، وحده قالت لي راه tellement les prix، بديت نطلع les prix باش يبعدوا مني، ما بغاوش يبعدوا مني، تقهرت. في الاخر قلت لهم انا مريضه، بعدوا مني. خدات congé ديال شهر tellement هذا. ما عندهمش مشكلة في الفلوس، ما عندهمش مشكلة في اين ثمن، تقلبوا على la qualité، فهمتي؟ هذا الحاجة الوحيدة اللي تقلبوا عليها، وفاش يلقاو عندك ال qualité السعاده. وفي الخليج كي كاين حتى بحال المغرب، les maquilleurs غير مزلعين، les make-up artistes c'est rare فاش تلقى شي واحد perfectionniste. والاكثريه الناس اللي حاكمينها كاينين تيجيبوهم اما من l'Europe، يعني كي قلت لك بالفشيوشات، بلوطيلات 5 étoiles، طلب الثمن اللي بغيتي وعطيك اللي بغيتي. اللي بغيتي راه ما يطيحش لك les prix بشحال تيخدموا les make-up artistes. شي الناس اللي تيخدموه سنين يقدروا يضربوه في projet واحد. المهم باش هذا بلا ما نقول les prix، حيت vraiment كاينين واحد النوعية الناس اللي غادي يتصدموا. Alors في العالم العربي، surtout دبي، في السعوديه، في البحرين، في هذا كاين les prix اللي تيخدموا، فهمتي، le luxe de luxe. نهضر على اللوكس، ما تهضرش على العادي ولا les maquilleurs. نهضر كاين واحد ال catégorie des gens وهو مع من حنا تنخدموا. نهضر على les make-up artistes pro مع من حنا تنخدموا. Les maquilleurs راه bien sûr تيكونوا خدامين في الصالون ولا ب des prix عاديين ديال بحال في المغرب. Par contre les projets الكبار واو، وهادشي حنا اللي تنوجهوا فيه. بالنسبة عندي المراتب، عندك العالم العربي، عندك موراها كاين l'Europe، موراها كاين المغرب، فهمتي؟ حيت علاش l'Europe عاوتاني المشكل تاع ديالها ان كاين تنافس، كاين des professionnels وتا هما تيخدموا غالي. يعني make-up artiste تما راه يصاوب لك ميك اب ما ماشي c'est pas le même prix اللي عندنا في المغرب. تما ضرب لي الاثمنه في 5، فهمتي؟ بالمرة تشوفها في 10، تبدا تزاد الزيرويات. هادشي le prix زعما تيختلف. واخا حتى في المغرب عندنا اللوكس، عندنا كاينين les prix، كاين catégorie ديال تيقلبوا تما على la perfection، على هذا، وما عندهمش مشكلة في le prix. كاينين mais قلال في المغرب. Bien sûr les riches راه كاينين، وتتبقاي انت اين catégorie ديال الناس بغيتي تخدمي معاهم، فهمتي؟ فين ما مشيتي راه لا في المغرب لا في العالم العربي لا في اوروبا، انت هي ال projet ديالك مع من، واش بغيتي تخدمي مع الكثرة الناس بزاف يكونوا شعبيين ولا ال moyenne gamme ولا اللوكس، فهمتيني؟ هنا تبقاي انت على حسب les produits اللي غيكونوا عندك. وحنا في la formation شي راه داخل، الناس اللي قراو عندنا راه عارفين هذا ال plan، تنشرحوه لك كامل، حيت كل واحد.